أهلا وسهلا بحضراتكم. ومن جديد عادة البلوجر سارة للأضواء. قالت بيتم استغلالي ماديا ومفيش جنيه واحد بيوصلني من حد. تعالوا نعرف ايه الأسباب اللي خلتها طلعت تاني من جديد للأضواء، ونتمنى لها كل الشفاء وتعود لمحبينها ولشغلها من جديد ولدراستها. البلوجر سارة محمد تعود للأضواء من جديد بعدة أسباب. تعالوا نعرف السبب إيه. مازال حادث فقدان البصر للبلوجر سارة محمد يثير جدلا واسعا على مواقع التواصل الاجتماعي، وعادت البلوجر سارة محمد لتتصدر محركات البحث مجددا. هوري حضراتكم كده صورتها دي بعد الحادث، ونتمنى لها ان شاء الله الشفاء. البلوجر سارة محمد عادت للأضواء مرة أخرى لتتصدر محركات البحث مجددا بعد تداول أنباء عن نقلها إلى دار أيتام، وهو الأمر الذي دفعها للخروج عن صمتها ونفي هذه الأشياء. ونشرت البلوجر سارة فيديو على حسابها في موقع انستجرام، موقع تبادل الصور بتاع الانستجرام. أكدت فيه إنها لم تنتقل إلى دار الأيتام، وإنها تعاني من حالة نفسية سيئة تمنعها من البقاء في مكان تعرضت فيه للظلم. بفكر حضراتكم تاني، دي صورة البلوجر سارة اهي قبل الحادث، وأرجو أن تدعو لها بالشفاء العاجل إن شاء الله، وأن يرد عليها الله سبحانه وتعالى بصرها وبصيرتها. اللهم أمين يا رب العالمين. أستكمل مع حضراتكم المتابعة. أكدت البلوجر سارة في الفيديو ده إنها لم تنتقل إلى دار أيتام، وإنها تعاني من حالة نفسية سيئة تمنعها من البقاء في مكان تعرضت فيه للظلم والقهر، وهذا ما يجعلها بحاجة إلى الدعم والتشجيع في هذه المرحلة الصعبة. وأكدت البلوجر سارة إنها باتت تصرخ يوميا، يعني بقت تصرخ دلوقتي يوميا، مما حتم عليها زيارة طبيب بشكل يومي، لأن الموضوع تحول إلى ما يشبه الفوبيا. يعني كل ما تعدي على مكان الحادث أو بيتهم بتصرخ تقريبا، كما كشفت إنها تقطن هذه الأيام في بيت عمها، مش في دار أيتام يا جماعة. شكرا أم مهند. فهي بتسكن حاليا في بيت عمها، وإنها سعيدة بذلك بتلك المرحلة. وقالت كمان إن هي مرتاحة وبتمارس حياتها بشكل طبيعي. وبعدين إحنا بنذكر حضراتكم إن البلوجر سارة كانت تعرضت لحادث منذ عدة أشهر، حينما كانت بجوار خطيبها في السيارة، وأصيبت بطلق خرطوش في رأسها، مما أسفر عن فقدانها البصر في إحدى عينيها، فيما تحاول الآن. أهلا بكم وبالسادة الرواد لقناة دفتر وصفحة دفتر أحوال. أهلا بحضراتكم وصباح الفل عليكم. تعرضت للحادث ده منذ عدة أشهر، وكانت موجودة بجانب خطيبها في السيارة، وأصيبت بخرطوش في رأسها، مما أسفر عن فقدانها البصر في إحدى عينيها، فيما تحاول الآن علاج الأخرى، التي أشار الأطباء إلى أن نسبة شفائها قليلة جدا. وخلال الفترة الأخيرة أشارت البلوجر سارة إلى وجود مشاكل بينها وبين خطيبها، وقالت يا جماعة أنا فديت حد بعيني،
يا جماعة أنا فديت حد بعيني كان جنبي، سواء خطيبي أو أي حد غريب. أنا فديت أي حد بعيني. أنا مستاهلش إن الشخص ده يبقى مصدر لتدمير نفسيتي. الشخص ده اللي كان خطيبي بيهددني وبيقول لي احترمي مرضك، علشان خاطر لما الناس سألتني هو انتوا رجعتوا لحياتكم مع بعض، قلت لهم هرجع لحد اتخلى عني. وكانت البلوجر سارة محمد قد ظهرت في فيديو عبر موقع تبادل الصور والفيديوهات انستجرام تحذر المتابعين، ورواد مواقع التواصل الاجتماعي وانستجرام تحذر المتابعين من التبرع لها. ليه بقى؟ قالت البلوجر سارة محمد محدش يحاول يبعت فلوس لأي رقم، لأن أنا بيتم استغلالي ماديا وما فيش جنيه بيوصلني من حد، ومش محتاجة تبرعات من حد. إنما لو أحتاج حاجة أو لو في عملية هتنجح في وقتها أنا هطلع وهقول إني محتاجة. لكن أنا حاليا مش محتاجة حاجة ومفيش حاجة بتوصل ليا يا جماعة. وتابعت سارة وهي تسأل بلوجر عمر انت شايفني مجنونة؟ في ناس كتير بتحاول تطلعني مجنونة، لكن أنا هنا عشان أشارك معاكم فرحي وحزني، أطمنكم عليا وعلى علاجي، وأنا بكامل قوايا العقلية، وأنا عارفة إنكم وأنا عارفة إنكم تقدروا تحموني. يجب الذكر أن البلوجر سارة محمد حازت تعاطف الآلاف، خصيصا بعد ما تداول عن خطيب البلوجر سارة، حيث تداولت الأقاويل أنه قد تخلى عنها ولم يسأل عنها بعد إصابتها بالعمى، مما دفعها للتحدث بعد مشاجرات دارت بينه وبين عائلتها، وانتهت بالاتهامات الموجهة له، وقد قام بالإعلام مؤخرا عن عدم تخليه عنها وإنه سيتمسك بها، وأشارت أصابع الاتهام لأهلها بأنهم كانوا يحاولون التفريق بينهم. ده اللي حصل والمتداول، والفيديو اللي طلعت تقوله وبثته البلوجر سارة. احنا بندعو لها بالشفاء، وإن شاء الله تعود لجمهورها وتبقى أفضل من الأول، وتعود لدراستها وتستكمل حياتها عادية إن شاء الله. أنا بشكركم، وإلى اللقاء في متابعات أخرى. كان معكم نجوى عبد العزيز الصحفية من دفتر أحوال. شكرا، وإلى اللقاء في متابعات أخرى.